السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ سنة الثانية بكالوريا. هذا الفيديو هذا مخصص لتلاميذ سنة الثانية بكالوريا، يعني للناس اللي دايرين لا كونطابيليتي، تقنية التدبير المحاسباتي، او الناس اللي دايرين لا كونطابيليتي. علاش؟ لان في هذا الفيديو حاولت انني نجمع لكم واحد المجموعة من لي كيستيون اللي كيتكرروا بزاف، يعني دي كيستيون كي سو ريبيت او نيفو دو ليكزامان ناسيونال، ومتعلقين بالدرس الاول اللي هو لابروفيزيونمون، ou bien le dossier الاول اللي يكون فيه لابروفيزيونمون اي لا برودكسيون. الور نبداو على بركه الله. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 1 قال لك quelles sont les sources d'approvisionnement de la société X، يعني شنو هما المصادر ديال لابروفيزيونمون ديال لا سوسيتي، يعني منين كتجيب لا سوسيتي الماتيير بروميير والمارشانديز ديالها. Donc les sources d'approvisionnement peuvent être locales, nationales, étrangères, internationales. يعني المصادر ديال لابروفيزيونمون تقدر تكون محليه وطنيه او دوليه. دونك هذا هو الجواب ديال السؤال الاول. الكيسيون نيميرو 2 كيقول لك quelle est l'utilité de la diversification des sources d'approvisionnement de la société X. شنو هو الفائده من التنويع ديال مصادر ديال لابروفيزيونمون ديال لونتربريز؟ علاش لونتربريز كتبغي تنوع من المصادر ديال لابروفيزيونمون ديالها، من التموين ديالها؟ لابروفيزيونمون هو التموين، يعني علاش كتبغي تنوع المصادر ديال التموين ديالها؟ الور بالنسبه للجواب ديال هاد لا كيسيون سي بور كريي دو لا كونكورونس اونتر لي فورنيسور، يعني باش تخلق واحد المنافسه بين لي فورنيسور، ويا تخلقات المنافسه بين لي فورنيسور لونتربريز هنا هي اللي غتكون رابحه. علاش؟ لان غتحصل على واحد الكاليتي مزيانه، جوده مزيانه، دونك دون بون كاليتي، دون بيس دي بري اي دان شوا لارج. ما كتبقاش متعلقه بفورنيسور واحد كيكون عندها بزاف الاختيارات. علاش؟ لان عندها واحد المجموعه من الفورنيسور كتعامل معاهم. et aussi faire face à la défaillance d'un fournisseur. يعني لو وقع شي مشكل لا قدر الله مع شي فورنيسور، يعني ما قدرش انه يوفر لنا لي ماتيير بروميير ولا لي مارشانديز، كنتعامل مع دوطخ فورنيسور. ما كنبقاش نعول على فورنيسور واحد انه يجيب لي لا ماتيير بروميير ولا يجيب لي مثلا لي مارشانديز. دونك هادو هما ديال لوتيليتي ديال لا ديفيرسيفيكاسيون دي سورس دابروفيزيونمون دو لا سوسيتي. السؤال الثالث قال لك quel est le mode de production ou bien mode d'approvisionnement de la société X selon les contraintes commerciales. شنو هو النمط ديال الانتاج او نمط التموين ديال واحد الشركه من خلال لي كونترانت كوميرسيال او العراقيل التجاريه؟ عندنا جوج الانماط من الانتاج selon les contraintes commerciales. عندنا mode de production pour le stock. هنا l'entreprise il produit. Donc la production est déclenchée par anticipation de la demande. L'entreprise n'a كتقدر la demande، كدير واحد التقدير ديال لا دوموند اللي غتجيها من لو مارشي، وكدير لا برودكسيون ديالها وكتحطها في ستوك انتظارا، يعني كنتظروا ان لي كليون يجيو عندنا. بالنسبه للمود الثاني هو المود دو برودكسيون ا لا كوموند. هنا لونتربريز ما كتنتج ما والو حتى كتجيها لا كوموند. ملي كتجيها لا كوموند عاد كتبدا الانتاج. دونك هنا la production n'est engagée qu'à partir d'une demande précise de la clientèle. السؤال الرابع قال لك quels sont les critères de sélection des fournisseurs de la société X. شنو هما المعايير اللي كتعتمد عليها الشركه باش تحدد لي فورنيسور ديالها؟ دونك عندنا لي critères de fournisseurs sont le prix، يعني شكون هو الفورنيسور اللي كيعطينا ان بون بري، لي كونديسيون دو بايمون، شكون الفورنيسور اللي غيصبر عليا بزاف وشكون اللي ما غاديش يصبر عليا بزاف. دونك هنا دوما لي كونديسيون دو بايمون. عندنا لا كاليتي، نتعامل مع لي فورنيسور اللي عندهم دو بون كاليتي، لي كونديسيون دو ليفريزون، لا فيابيليتي دي زابروفيزيونمون اسوري بار لو فورنيسور، يعني لي ماتيير بروميير والمارشانديز خصهم يكونوا فيابل، لا ريغولاريتي سيتادير لا كونفورميتي دو لا ليفريزون، يعني هذوك لي زارتيكل اللي غيجيو مع الفورنيسور خاصهم يكونوا يعني كونفورم لا دوموند ولا كوموند اللي درت انايا الفورنيسور. السؤال الخامس قال لك quelles sont les contraintes liées à l'approvisionnement pour la société X. شنو هما العراقيل اللي متعلقين بالتموين ديال
واحد لا سوسيتي. شنو العراقيل اللي كتلقى لونتربريز اللي كي يعني اللي كي يعرقلوا الشركه باش تحصل على البروفيزيونمون ديالها. Donc عندنا دي كونترانت liées à l'approvisionnement sont le délai de livraison par article et par fournisseur. كاين الفورنيسور اللي كيتعطل عليا بزاف، هذا ما غنتعاملش معاه، دونك سي اون كونترانت liée à l'approvisionnement. عندنا لي كونترانت دو ستوكاج. دونك ستوكاج، علاش ستوكاج؟ لان ستوكاج كيتقام عليا غالي بزاف، لان عنده واحد لو كو كيتسمى لو كو دو ستوكاج، التكلفه ديال ستوكاج كبيره بزاف. دونك هذا هو من العراقيل ديال لابروفيزيونمون اللي كتخليش لونتربريز انهم يديروا لابروفيزيونمون. وعندنا ايضا لي كونترانت دو ترونسبور. علاش؟ لان اللي كان ترونسبور محسوب على لونتربريز، هنا كتفكر انها يعني ما ديرش لابروفيزيون بزاف، لانها غتخلص بزاف لي كو دو ترونسبور. Question numéro 6. Quel est le processus d'approvisionnement de la société؟ شنو هو المسار ديال التموين ديال واحد الشركه؟ دوك المسار ديال لابروفيزيونمون كيمر من 5 المراحل اللي معروفه. عندنا لا ديتيرميناسيون دي بوزوان، المرحله الاولى لا ديتيرميناسيون دي بوزوان، تريتمون دو لا دوموند، شوا دي فورنيسور، ريسبسيون دو لا دوموند دو لا كوموند، كونترول دو لا كونفورميتي. دونك هادو هما لو بروسيسوس ديال لابروفيزيونمون. Question numéro 7. Quel est l'intérêt de suivi d'une commande? L'intérêt de suivi d'une commande يعني الفائدة من أنني ندير le suivi de la commande شنو هي؟ Le respect des délais de livraison et de la qualité. عندنا la continuité de la sécurité des approvisionnements. بالنسبة à la question numéro 8. Quels sont les objectifs de la gestion des stocks poursuivi par la société X؟ شنو هما الاهداف من لا جيستيون دي ستوك؟ عندنا اوبجيكتيف ديكسبلوطاسيون اللي متعلق اللي كيتمثل في لا مينيميزاسيون دي ريسك اون ايفيتون لا روبتور دي ستوك. وعندنا ان اوبجيكتيف دو رونتابيليتي اللي كيتمثل في لا مينيميزاسيون دي كو دو بوسيسيون اي دو لا باساسيون دو ستوك. دونك هادو هما لي دو زوبجيكتيف ديال لا جيستيون دي ستوك. عندنا اوبجيكتيف ديكسبلوطاسيون اي اوبجيكتيف دو رونتابيليتي. La question numéro 9. Quels sont les objectifs de la politique d'achat؟ شنو هما يعني الاهداف ديال السياسه ديال الشراء ديال الشركه؟ عندنا لي زوبجيكتيف دو لا بوليتيك داشا هما يعني ممكن ان نلخصوهم في هاد 4 الحوايج هادو. سي بور ريستي كومبيتيتيف، بور كريي دو لا فالور، بور غارانتير لا كاليتي دو لا برودكسيون et pour constituer avec les fournisseurs une relation durable. La question numéro 10. Quels sont les effets favorables de l'automatisation؟ يعني استعمال لا ماشين، يعني استعمال يعني لا ماشين عوض الانسان، يعني استعمال الآلة عوض الانسان. شنو هما لي زيفي، شنو هما الانعكاسات الايجابيه ديال استعمال يعني الآلة عوض الانسان؟ هذا هو l'automatisation. Les effets favorables de l'automatisation, عندها des effets sur la production, des effets sur les coûts et des effets sociaux يعني اللي متعلقين بلي فورنيسور. Les effets sur la production يعني انعكاس تاع الانتاج كتعطيني une amélioration de la qualité des produits et leur diversité, une augmentation des cadences de la production. بالنسبة les effets sur les coûts عندنا la réduction des coûts unitaires ou la hausse des profits de l'entreprise. بالنسبه للانعكاسات ديالها الاجتماعيه يعني على لي كونسوماتور عندنا لاميليوراسيون تحسين لي كونديسيون شروط العمل يعني لاميليوراسيون دي كونديسيون دو ترافاي et une nouvelle forme de vie et de communication, c'est-à-dire le développement de l'internet. دونك هادو هما لي 10 كيسيون اللي كيتكرروا بزاف نهار الامتحان الوطني فيما يخص لو دوسيي ديال لابروفيزيونمون اي لا برودكسيون اللي عند التلاميذ ديال تقنيات التدبير المحاسباتي. الور ان شاء الله في الفيديو الجاي غنحاول ندير لكم لو دوسي نيميرو 2 كي لا ميركاتيك، نحاول نجمع لكم واحد مجموعه ديال لي كيسيون خصوصا بخصوص لا ميركاتيك. الور كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا لا فيديو. الى عجبتكم ما تنساوش تبارطاجيوها افيك فو زامي. اللي مازال ما تشاركش معنا اشترك معنا في القناه باش توصل بالجديد ديالنا. كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.